كيف ما كاينين ولاد الحرام كاينين ولاد الخير. كاينين ولاد. وان شاء الله هذا السيد هذا بغينا وحنا معنا يكون عندنا تحدي، بغينا نشريو له السيارة ديالو قبل العيد الصغير ان شاء الله. في رمضان ان شاء الله غادي نشريو له السيارة ديالو باذن الله. غادي نوصلوا لهذا الشيء وبفضل الله سبحانه وتعالى، وانتم غادي تتعاونوا معنا. اللي ما قدر يعطي حتى شي حاجه، الاخوان، ال partage. غير partager، partage. راه مسكين غادي يحماق. راه واخا كن شتي داكشي اللي شفتو في الفيديو راه حقيقي، راه ماشي كيشبهوا حط عليكم. راه حنا حطينا التليفون وكاين وعرض علينا نفطروا معاه في الدار وجلسنا معاه وكيهضر غير على الطوموبيل. مسكين غادي يخرج له العقل. حنا صبرناه، ولكن دابا بغينا نشريو له الطوموبيل ديالو ان شاء الله. حنا نوقفوا معاه يشري سيارة خدت هذيك السيارة هذيك ان شاء الله، ونشوفوه فرحان وناشط. وكنتمنى ان شاء الله نوصلوا لهذه اللحظة هذه ونخرجوا نصوروا معاه ونقولوا ها السي خالد شرينا له هادشي اللي الطوموبيل كنتمنى، ديالو. والله هادشي نتمنى من اخواني. وبزاف ديال الناس لاحظنا انهم طلبوا منا اننا نفتحوا حساب لذاك السيد، حساب بنكي، ونعطيوهم le RIB ديالو باش يعاونوا. هذا الشيء هذا ما غريبش على المغاربة طبيعة الحال. بس سي عبد الله، شوف تقدر تقول اخويا. هذه مدينة زوينة ان شاء الله. كيف ما مشينا الاخوان صورنا عنده وقفنا معاه ووصلنا الرسالة ديالو، حتى ولاو كيمشيو الناس عنده. يعني الرسالة ديالو وصلت للمغاربة كاملين. غادي نقوموا بالواجب، فكرة من عند السي يونس حتى من المتابعين ديالنا. انا طيب متابعين، انا حنا كملنا الفكره، قررنا انا والسي يونس السي جلال بن وبزاف ديال الناس اللي ولاد المنطقه، بحال الحاج، بحال المهم المؤثرين، صحابنا وعشران ديالنا، باش غادي نديروا له compte في البنكه. وراه فتح compte وراه حطوه عند الحاج، تحياتي ليه. وحنا غادي نخرجوا، ما بغيناش حنا ناخذوا ال compte في البنك ديالو نحطوه باش ما نجنبوا بزاف ديال الحوايج من القيل والقال. بغينا نمشيو عنده حتى الدار غدا ان شاء الله، وغادي فيديو من قلب الدار ديالو، غادي ندوزو ال RIB ديالو. وغادي ان شاء الله ال RIB ديالو. هذه الاخوان، هذه القضية هذه هي مهمه. لا، باش نكونوا بزاف ديال الحوايج، باش يقولوا انت حطيتي RIB ديال شي واحد، راكم عارفين نتوما الهضرة ديال الناس بزاف. حنا غنجنبوا، انا كيف كاين دابا نهز ال RIB ديالو ونحطو، ولكن لا. لا. خصني نكون واقف عنده وندوز ال RIB ديالو، نجبد الورقة نصورها لكم ونقول لكم ال RIB ديال هذا السيد باش نتعاونوا معاه. الاخوان، ما تثيقوش. واحد الحاجه، شوف، كيف ما كاينين ولاد الحرام كاينين ولاد الخير. كاينين ولاد. ان شاء الله هذا السيد هذا بغينا وحنا معنا يكون عندنا تحدي، بغينا نشريو له السيارة ديالو قبل العيد الصغير ان شاء الله. في رمضان ان شاء الله غادي نشريو له السيارة ديالو باذن الله. غادي نوصلوا لهذا الشيء وبفضل الله سبحانه وتعالى، وانتم غادي تتعاونوا معنا. اللي ما قدر يعطي حتى شي حاجه، الاخوان، ال partage. غير ال partager. ال partage راه هو الدعم. partager الفيديو الاخوان، راه هو الدعم الكبير. غادي تشوف الا ما قدرتش تعطي انت غادي ت partager، غادي داك الفيديو يشوف شي واحد يقدر يساهم معاك السيد. لان الاخوان دابا واخا تلقى السيارة واخا يتلقى المجرم ولا ما يتلقاش، السيارة مشات. مشى ما صغير. دابا كنشوفوا داك السيد هو تشرد باع. يقول بانه السيارة الفلوس باش شرا السيارة سلف منها شي بركه، ماشي ديالو كامله. بحال وراه حنا جينا للدار وجينا شفنا الوليدات ديالو صغار وداك الشيء وقع فينا بزاف وتعاطفنا معاه، وغادي نكملوا ان شاء الله رغم الشقة والتكرفيس. غنوليو نمشيو عنده غدا ان شاء الله وغادي نوقفوا معاه وغادي نديروا معاه فيديو من قلب الدار ديالو. وان شاء الله كنتمنى من المغاربة باش ي partager الفيديو باش نوصلوا لهذا السيد داك الشيء اللي بغا. راه مسكين غادي يحماق. راه واخا شتي داك الشيء اللي شفتو في الفيديو راه حقيقي، راه ماشي كيشبهوا حط عليكم. راه حنا حطينا التليفون وعرض علينا نفطروا معاه في الدار وجلسنا معاه وكيهضر غير على الطوموبيل. مسكين غادي يخرج له العقل. حنا صبرناه، ولكن دابا بغينا نشريو له الطوموبيل ديالو ان شاء الله. حنا نوقفوا معاه يشري سيارة خدت هذيك السيارة هذيك ان شاء الله، ونشوفوه فرحان وناشط. كنتمنى ان شاء الله نوصلوا لهذه اللحظة هذه ونخرجوا نصوروا معاه ونقولوا ها السي خالد شرينا له هادشي اللي الطوموبيل ديالو. والله هادشي نتمنى من اخواني partager هذا الفيديو. الاخوة، الله يجازيكم بخير، ما تثقوش باي حاجة وما تثقوش باي RIB ولا شي حاجة جات غير هكاك. حنا غنمشيو لعندو. هذه غنمشيو نقطة لعندو. مهمة خويا. غنمشيو لعندو وغنصوروا معاه في الدار ديالو وال RIB ديالو. بالحاج راه حط ال RIB ديالو، بالحاج راه مصداقية، وذاك راه ولد البلاد. بالحاج راه حنا عارفينه معقول. لا، هذاك راه كاين باين. في ناس دخلوا على الخط وراهم كيحطوا le RIB ماشي ديالو، ماشي ديالو. الاخوان، ما تثيقوش، حاولوا الاخوان تعرفوا السيد. ال RIB اللي غتشوفوا عند بالحاج ولا اللي غتشوفوا عندنا هو ال RIB الحقيقي، غيكون بالاسم ديالو اللي وقدر كاع لا بغيتي كاع تشدها فلوس شي عنده الدار نوصلوك عنده حتى الدار عطيها له. ولا خلي لك الهاتف. لا لا، غنخليو النمرة ديالو، اي واحد يتصل عادي صيفط. اللي بغى الانسان يتهلا فيه ولا زعما يمشي عنده ولا يسمع الصوت ديالو، حنا نخليو الهاتف، الاخوان عيطوا ليه. واحد القضية الاخوان، بالنسبة للناس راهم بداو كيعيطوا اللي باغيين يساهموا، وان شاء الله انا ومبروكين نكونوا هما الاولى في المساهمين ان شاء الله. ان شاء الله الاولى يا خير أخي، عبد الله. باذن الله داك الشيء بيننا باش وبين ما مولانا. كان داكشي اللي قسم الله، داكشي اللي شوف، كان. داك الشيء اللي قسم الله. شوفوا الاخوان، غير باش تعرفوا ردوا البال من النصاب. انا كنقول لكم انا براسي والسي يونس ما بغيناش نحطوا ال RIB عندنا دابا، واخا عارفين ال RIB عارفينه. خصنا نمشيو نصوروه تم. حنا موالين الفكره، ولكن خصنا نمشيو عنده، خصنا نمشيو عنده باش يكون داك الشيء موثوق ان شاء الله. ونحط ال RIB انا عندي يبقاو يسبوا فيا الناس، انت كدير. لا، انا ال RIB بامكاني نحطو عندي في ال page ديالي ولا في ال page ديال يونس، ولكن لا.